اخوتي، ال live ديال اليوم كما قلت لكم، ال live ديال اليوم فيه المشاكل ديال 2016 كامله، 2016 كامله. بغيتكم غير تدخلوا باش تدخلوا عندي مزيان، باش ندخلوا في صلب الموضوع. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على كل شيء، كاع هذوك اللي انتقدونا في 2016 واللي عايرونا في 2016 واللي يهضروا علينا زوين في 2016، وغنهضروا على اي حاجة في 2016، لاننا باش نوضحوا لشي ناس ونقولوا لهم الحقيقة ديال شي وحدين، لان ما عندي هنا بزاف ديال الفرشات. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غيكونوا الفرشات ديال الصح، الفرشات ديال الصح، داكشي ديال الله. امين ميري، تحياتي. 500 وصلت اسيدي، 500. غندخلوا في الموضوع، ندخلوا في صلب الموضوع. اول واحد غنبداو به هو مول الكاسكيطه. انا مول الطاقيه، الاخر مول الكاسكيطه. مول الكاسكيطه سيدي كتب واحد statut كتب فيه جوج ديال الناس خلقوا الحدث في 2016. قال لك في الاخر ديال 2016. لا، عادل الميلودي خلق الحدث في 2016 كامله، من الاول حتى الاخر. عادل الميلودي وحاتم عمور. مول الكاسكيطه، مول الكاسكيطه، غادي نقول لك واحد جوج كلمات وثيق بيا وديهم معاك في ودنيك. مول المعززين المكرمين، هاد عادل الميلودي وهاد حاتم عمور، هادو بجوج ولاد شعب. هادو الا تنتقدوهم الشعب مرحبا، من حقهم ينتقدوا. حاتم عمور قالوا ليه درتي الكحول ودرتي العكر وعكرتي وسوقتي وبهدلوه، عذبوه في الحياة ديالو. اول سيمانه ديال 2017 دخلت ليه معذبة في الحياة ديالو. علاش داروا ليه هادشي هذا؟ ماشي حيت ما كيبغيوش، لا، حيت بغاو يكون راجل، بغاو يكون راجل، فهمتيني؟ بغاو، لان مغني زوين، دري زوين، خصو يكون راجل، ما يديرش ديك الفعيل. هادو من عند ولاد الشعب اللي كنتقدوه، ولاد الشعب، ماشي انت مول الكاسكيطه اللي انتقد، لان انت ما عندك حتى شي حق، لانك انت اصلا حتى داك ولاد الشعب ما بقاوش باغينك، ما عاقلينش عليك، لانهم عارفينك انت نصاب محتال. وعندي الدلائل بانك انت نصاب من عندك المراة اللي اختار سميتها فينا سميتها من عند اسماء. على راسه من ليفي. فهمتيني؟ وكتصرف على راسك بالليفي. داك اسماء اللي خطبتيها ودرتي لها البلباله، فهمتيني؟ ومول داك الشيء كامل، لان انا ندير عليك حلقات، فهمتيني؟ انت غدير حلقه، انا عندي لك مسلسل، كل نهار غنعطيك حلقه. عندنا الدلائل. فهمتيني؟ وداك الشيء بالدلائل، فهمتي؟ زعما بالبلاطه، بالدلائل، فهمتيني؟ وكدير الصورة ديال و déjà هضرت معك في التليفون، فهمتيني؟ باش ما نوصلش معك شي حاجه، قلت لك طلع هنا، قلت لك انا ما درت لك والو، ما تجبدنيش، لان الا جبدتيني انا غتاخذ العصير في كاس كبير، ماشي في كاس كبير، براد كبير. انا الا انتقدوني هاد الشعب، هاد ولاد الشعب، فهمتيني؟ انا راضي، عاجبني الحال ومستعرف بهذه القضيه، وكنقول لهم وبصح نيت عادل كيبقى يتدخل شي حوايج اللي ما عنده بها حتى علاقه، وكيهضر في هذا ويهضر في هذا. هي بصح هذه الهضرة كلها كاينه، وانا هاد الناس كاملين طلبت منهم المسامحة ودروا لي على الشاب رزقي حتى هو، وطلبنا من المسامحه، العالم كامل طلبنا من المسامحه، كل شيء ديالنا طلبنا من المسامحة من رزقي ومن الشعب كامل اللي انتقدني في هذيك القضيه، لانني انا كما قلت لكم انا هضرت عن غير قصد، لان انا غير بغيت نضحك، فهمتيني؟ انت هذه خويا، المهم عندي داكشي كامل بعدا. المهم عندي شي انا ننتقد هاد الناس، يعايرني اللي بغى يعايرني ويسبني اللي بغى، لانني انا ساهل، راه ساهل ناخذ المعيور، لانني انا ما انا غير راه شوف، راه بزاف ديال الناس كما كنقول لك 91% عادل اللي في اللسان هو اللي في القلب، يعني انسان غير مهور وكيقول وصافي، غير كيقول وصافي. يعني انا ماشي شي حاجه، انني انا ما كنعرف حتى شي حاجه، انا غير كندخل ندير ال live والناس كنعجبهم في ال live، وكندخل نضحك مع الشباب ديالنا ومع les fans الزوينين ديالي، كندخل نتعامل معاهم، هادشي اللي كاين. اما انت سي مول الكاسكيطه، انت نصاب. اول حاجة نصبتي على مي فاتحة الله يرحمها، الفلوس صيفطهم لك عباد الله، درتهم بالنمره لواحد النمرة وقلت لهم صيفطوا هادشي وشوف هادشي كنقول لك راه بال Western Union، بالورقه، بكل شيء عندي، اي حاجة عندي بهادشي هذا. نصبتي على مي فاتحه، نصبتي. بليفي. ها. قال لهم خديتهم بليفي، ها هو. ها هو، سمعت الفيديو ديال كامول الكاسكيط هذا غير واحد جاي، ها اسمع. 1000 درهم. هذه اولا. هذه اولا مول الكاسكيط، هذه اولا. نصبت على السيدة اللي مشيتي خطبتي، هذيك خيتي اللي عايشه مسكينه في مدريد، وهددتيها ودرتي ليها وفعلتي ليها، فهمتي؟ انا عندي نقول لك ندير عليك مسلسلات، كل يوم حلقه، كل نهار حلقه، كل نهار. ماشي نهار ولا جوج ولا 3 ولا 10 ولا 50 ولا 100، كل نهار عليها تهضر عليا، تقول لي انا تهضر عليا. هذاك الحمار ديال الميلودي حمار اخويا، الحمار، وانا اللي كنقول لهم حمار وافتخر، انا اللي كنقولها هذيك. وكاين من غير هادشي ما تقدر تقول حتى شي حاجه. انا ما تشدني حتى شي حاجه، انا ما نصاب ما كذاب ما منافق ما هصلاص ما عباد ما والو. عندي جمهور ديالي الحمد لله، هذا الجمهور ديالي الا انتقدني حيت كيبغيني نكون مزيان، كيبغيني ندخل سوق راسي، باللغة العربية كيبغيني ندخل سوق راسي، فهمتيني؟ هذا هو الواقع. اما انت السي بول كاسكيطه، انت انسان ما اش غادي نقول لك، ما عندك حتى علاقة مع الواقع. انت دايرني انا واش ندير، واش شكون اللي نستضفو، واش عادل الميلودي ولا نستضفو حاتم عمور؟ حاتم عمور اخويا بيد حنا، لا عادل الميلودي ولا حاتم عمور، بينه وبين الشعب. انت مالك يا صاحبي؟ مالك؟ انا والشعب وانت مالك؟ الشعب يعايرني انا راضي، يعايرني لا اخوتي يعايروني قابل عليه، وكنعاود نقول لهم يعايروا لي، يقولوا اللي بغاو، هي مرحبا بهم يعايروني، نستاهل، حيت انا ما كنعرفش نهضر normal، لان انا كنهضر غير كما قال واحد السيد، انا غير طالقه وغادي معزز مكرم، وانا غير كنضحك، هادشي كامل غير كنضحك مع les fans ديالي، كنضحك مع ولاد الشعب، لان اخوكم عادل الميلودي معروف ولد الشعب. هذا هو الواقع. الى عايروني هاد الناس الله يرحم بها الوالدين، الله يكبر بهم، ولكن كيديروا لي العقل، ماشي كيكرهوني. ما كيكرهني حتى واحد، وانا على يقين بان حتى واحد ما كيكرهني، وانما كيقولوا لي السي عادل ها كيفاش دير، انت كتبقى تعاير في ال live، كتبقى دير normal، انا ما خصنيش نعاير، فهمتيني؟ انا ما كنهضر normal، انا كنقول انا اللي في القلب واللي في اللسان، كنقول شي حاجة اللي هي كاينه. علاش غيغضبوا عليا هاد الناس؟ علاش غيطلع لهم الدم؟ علاش غيكرهوني؟ لان انا ما قلت ولا انا غيقولوا لي هضرتي على الشاب رزقي، الشاب رزقي، انا غير ماشي غنقصد، كنقولها وكنعاود نقولها، وطلبت منه المسامحة قدام 40 مليون ديال البشر. قلت له خويا رزقي اسمح لي الا ما عجبونيش ديك الهضره، صافي انا ما بقيتش عاود زدت شي هضره واحدة اخرى. وناض الناس وناضوا منتقدين مع الشاب رزقي، وما عمري ما انتقدت شي واحد. حموده سميتو قبي عايرني وسبني ومن هنا ومن هنا ومن هنا، ورديت عليه. علاش رديت عليه؟ حيت عايرني هي معيور خايب، ولكن هو من حقه يعاير لانه رزقي، ما خصنيش انا نهضر عليه بحال هكا، كيدير من حقه. واحد اخر ديال طنجه، واحد اخر ديال الطاليان، واحد اخر ديال بن سليمان، واحد هادو كاملين انا ما كان ما يمكنش لي نهضر معاهم، لان la faute ديالي، انا اللي غلط اخوتي، انا اللي غلط، انا اللي ماشي مزيان، انا اللي حيوان، انا normal، انا اللي غلط، راه من حقكم، فهمتيني؟ هذا هو الواقع. ولكن ها ماشي نصاب. لا لا، انا ماشي نصاب، وما عارفيني، شوف les fans ديالي عارفيني، انا ما نصاب ما كذاب، انا اللي في القلب واللي في اللسان. راه كنقول لكم ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. انا الحمد لله عايش برضات الوالدين، الحمد لله مرضي امي مرضي با ومزيان وعندي وعايش حياة سعيدة مع وليداتي وبخير وعلى خير، بالفضل ديال هذا الجمهور وهاد ال fans اللي كيوجهوني فيما كنغلط كيوجهوني. ماشي اول مرة عادل غيتعاير، راه تعايرنا مليون الف مره، ولكن وراوني الطريق. لان من هذا المنبر كنشكر هاد les fans الواعرين الزوينين، الله يعمر لكم في الدار. هذا هو الواقع. ولكن غادي يجي نصاب ديال بول كاسيطه كيقول لهم انا نهضر على القضايا ديال الشعب. واش انت غتقد على هذا الشعب هذا؟ هذا الشعب هذا راه هو اللي داير، راه شعب راه داير ملك على قدو، راه كيحبوه شعب ملك، كيحبوه شعب، راه الشعب موقفين ملك، والملك معاون مع هذا الشعب، وغادي القضية وغادي شي واقع، فهمتيني؟ سيمو الكاسكيطه باش تبقى تهضر على شي حاجه. شوف نعطيك اولا هادشي اللي كنقول لك، اولا راه باقي عندك ثانيا وثالثا وعاشرا و15 و50 و100، فهمتيني؟ هادي مازال. زيدهم شي اشارة اخرى. لا بلاتي بلاتي، هذا غير الاول. شكون هذا؟ مرحبا مرحبا، كلشي ديال الله. حمزة محب الميلودي راك تما، فهمتوني اخوتي؟ هذا هو الواقع. هذا بالنسبة لمول الكاسكيطه، لانه بيبغي يهضر على سيادو ما يبقى يتعلم يهضر. هذاك السيد راه ما كيعرفش يهضر، فمو خاسر، فمو عوج مريق، ما غاديش يعرف يهضر normal. لانني انا كما كنقول لكم راني هضرت معاه في التليفون، عيط ليه قلت له السي مول الكاسيطه انا شنو درت لك تتعيط؟ قال لي لا غادي نقول لك مزيان، غتهضر عليا مزيان، وعندك السيد داك ماجد الكيلي وغتقول ديل ما عنده حتى علاقة بالضبط. وانا وداك في ال live الاخر كتقول لهم انا ما كنسمعش الميلودي، وما كتسمعش الميلودي باش عرفتي كيغني على الراو كيغني على الحجيج ملي ما كتسمعش ليه، فهمتيني السي مول الكاسكيطه؟ اذا هذه غير اولا ديالك، هذه اولا ديالك. نزيدكم الثاني، تعطيني نشوف شوية الخواطر بعدا، وهذه ثانيا عاوتاني انا ندير لكم ثانيا. الدير متوكل ايوب برغامو ميلودي كاين لحظة ليا. عندك بيع حمزة محب ديال الملي القلوبه ديال الله. خالد الشاوني مرحبا بخويا خالد الشانوي، مرحبا بخويا خالد. ونضربوا على هاد الكيكه ديال اتاي. عندك اسيدي الثاني اسيدي، هاد شوف انا قلت لكم في هاد ال live غادي نفرش العالم كامل. هذا هو الواقع، لان قلت لك اذا اكرمت اللئيمه تمرد. عندك اسيدي عبد الله الداودي، عبد الله الداودي كانوا الناس مبهدلينو في الفيسبوك. نط انا الدرس على ودو، درس مع مسمار، درس مع الزعيم على ود عبد الله الداودي، دارس معاهم. ناض سيدي هاد عبد الله الداودي، انا راه هو معايا صاحبي. داك خيتي عرفتي داك مولات النقاب، داك النقاب اللي كانت كتعاير انت يا الفاعل، سير شوفنا، سير دير من خيتي اللي كانت هي داك خيتي. هذاك سيدي هذاك راه ما مجوجه ما والو، هذيك كانت مجوجه ما تهضرش هذيك ما مجوجه. هذيك عبد الله الداودي عطيها 2000 درهم باش دير جوج ديال ال live باش تعايرني فيهم جوج، فهمتيني؟ لان الخبر وصلتني نيشان. عطاها 2000 درهم، كل واحد 2000 درهم. المهم عايرتني في الاول، الثاني كنتسناو، الثاني باقي ما بغاش يعاير. هذيك السيدة قالت لك انا مجوجه، لان اللي مجوج ما كيخرجش يهضر. دايرة علاش دايرة اللعيبة في الفلوس؟ عارفه كاينه وما كايناش. هاد الهضرة اللي كنقول لها انا تورينا وجهها، تقول لي ها اللي كاين واللي كاين، وتعبت كما تشاء وما يبقاش فيا الحال، لان بزاف عايروا، فهمتيني؟ هذاك عايرات لان تخلصات. وشكون اللي مخلصها؟ مخلصها السي عبد الله الداودي. نزيدكم حاجة واحدة اخرى، عبد الله الداودي عيط على شوف تيفي، علاء ديال شوف تيفي، وقال لي عطيني النمرة ديال داك السيرور، باش عبد الله الداودي داك السيرور يدوروا في الراديوات باش يقول لهم داك السيرور راه عادي لقى من هنا من هنا من هنا من هنا من هنا، من هنا. هذاك السيرور اصلا ما فهمتيني ما دبروا عليه عادي، ماشي مشكل، الله يحسن العوان، كل واحد الله يحسن العوان ديالو. دبروا عليه، قال لك اسيدي طم هنا، قال لهم عادي راه شواني. علاش؟ ماشي لقيتو درت ليه شي حاجه، لا، غير تصورت معاه شوهتو، فهمتيني؟ ملي تصورت معاه ولحت تصويره قلت لهم هذا السيد هذا راه كيخدم على وليداتو، خدام على ميمتو، تهلاو فيه. يعني انا درتو في الفيسبوك يعني باش يدبر على راسو. هادشي اللي كاين، ما عايرتو ما سبيتو ما قلت ليه ما نقص منه ما والو، بالعكس انا درت مع داك السيد غير زوين. وتا هو في الاخر هو استعرف هذه القضية وما بقاش عاود هضر، normal عادي. ولكن الحقيقة هو ان السي عبد الله الداودي هو اللي كيدبر على هاد الناس هادو. عاد نزيدكم واحد القضيه، عبد الله الداودي عنده 35 compte، يعني كل عنده 35 فيسبوك، ينوض كيعاير ويسب، مدبر عليهم السي عبد الله الداودي. علاش؟ حيت هاد عادل الميلودي واقف ليه هنا. علاش؟ حيت درت معاه زوين. ما فهمتش والله، ما فهمت بالله، ما عرفت. الا انسان درت معاه زوين ينوض يعايرني، علاش؟ حيت درت معاك زوين تنوض تعايرني عبد الله الداودي، تنوض تشري عباد الله باش يعايروني انا حيت درت معاك زوين. هذه راه ماشي راجل. باش تكون بطل خصك تخلقها، دي وريني، عطينا الجديد. انا هو انا اول واحد دار live مبلبل هو عادل الميلودي. وليت انت كدير الهضرة اللي كنقولها كتمشي تقولها في ال live، الحاجة اللي كنكتبها كتمشي تكتبها انت. اذا انت شنو؟ ولكن انا اللي عاجبني الحال في هادشي كامل، فهمتيني، هي ملي وقفات عليك خديجة مهنا ودات الرزق ديالها، ما نصبات عليك ما والو، دات الرزق ديالها، فهمتيني؟ مازال خصها تاخذ اكثر، وانت وليتي كي الكلب تما واقف تما كترعد وكتطلب عباد الله. المهم راه دارت معاك زوين وخلاتك تخدم على راسك، ولكن دات الرزق ديالها، ما عندناش مشكل حنا في هادشي كامل. لانك انت السي عبد الله الداودي، السي عبد الله الداودي راك ما كتسواش، لانك انت كتخلص عباد الله باش تحرشهم عليا انا، وانا راه ولد الشعب، انا انسان همبول، انا راه ماشي انا راه ما دكتور ما والو، انا راه عادل الميلودي مسكين مع ولاد الشعب كيعيش معاهم الحياة السعيده. اللي غيسبني مرحبا، ما عنديش مشكل، انه بنادم يسبني غنقول له الله يرحم الوالدين، عادي. انا كنعترف بانني انا انسان كنبقى نهضر شي وحدي، كنهضر بدون قصد، يعني انا ماشي كنيش. ولكن انت اخويا انت راه كتنيش، غتخلص السيدة تعطي 2000 درهم باش تهضر عليا، تهضر على مرتي، ماشي حشومه عليك؟ واش انا عمرني غدرت لك على مرتك في الحياة ديالي؟ في حياتي عمرني جبت لك مرتك في حياتي، ولكن ما عمرني ما غنجبدها لان مرتك ما دارت شي حاجة ما يمكنش لي نجبدها. وانت كتمشي تقول لهم مرتو كدير، وهضرتي مع داك واحد الدري كان خدام مع جدوان. المهم انا انت راني نقول لك انت غتفهم، سير خدام مع جدوان، قلتي ليه ما نعرف طن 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 ما هكا درتي معاه ما عرفت شنو هو. الهضرة كلها وصلتني، وهادشي اللي كنقول لكم راه كنهضر لكم بالدليل، راه ماشي شي حاجة بالدليل، بالتليفونات عندك شي بالدليل، فهمتي علاش كنقول لك؟ انا هذاك مول كاسيطه كل نهار حلقه. وانت خويا عبد الله الداودي ماشي خويا، انت عدويا عبد الله الداودي. حاليا جا انا راه ما ضريتك حتى شي حاجه، انا ما عمري ما جبدتك. انا ما عمرني ما تكرفست عليك، ما عمرني ما حرشت عليك، ولكن انت خويا جابوا لي الدلائل ديالك بانك اللي درتي معايا الفعل، راه ما غاديش ندوز لك اخويا. هذا هو الواقع. علاش هاد الهضرة كنقولها قدام هاد les fans اللي عندي هنا؟ كلشي ديال الله. هاد les fans اللي عندي هنا زوينين، هاد les fans عندي حنان، كي يعني كيتقبلوا اي حاجه. انا عارف الهضرة عليا وعارف المعيور عليا وعارف بزاف د الحوايج. لانني علاش؟ لانني انا هضرت بدون قصد، وطلبت المسامحة من هاد الناس كاملين، وطلبت المسامحة من عند اي واحد، وعاود كنعاود نطلب المسامحة اي واحد غلطت معاه. تحليه، لانني كنقول حاجة راه غير قصد، ولكن انا ماشي كنضر، انا ماشي مضر، انا غير انسان كنبغي نضحك، لان انا عزيز عليا ال live مع الناس، لان كل شيء ديال الله. هذا هو الواقع اللي نقول لكم. نقول كل شيء ديال الله، كل شيء ديال الله. هذه ديال 2017، ال live ديال 2017 اللي في الفرشة هضرنا على مول كاسكيطه، هضرنا على السي عبد الله الداودي، حسبان بالعاصر. حسبان باقي ما جراوش عليهم الرجاء، واقسم بالله تفرج في ديك الرجاء تيجريو هذاك حسبان. هذاك حسبان خارج علينا، ديك الفرقة فرقه واعره، فرقه عالميه، الرجاء العالمي خارج عليه حسبان. الوداد غادا مزيان اخويا، ما عندناش مشكل. الرجاء مسكينه ديما في المشاكل. نهار شوف وديروا وقفه احتجاجية لهذاك حسبان، بربي في ساعته ما يبقى، اقسم بالله. انا نهار السبت ان شاء الله الرحمن الرحيم، لا الحد، نهار الحد ان شاء الله غنكون في درب سلطان، غنمشي عند الدراري ولا الدرب تما، غنبلبلوه تما مع الدراري كاملين، وغنقول لهم كيفاش يديروا كاملين. وليدات درب غلف، ديال درب غلف، ولاد الجوطيه، الناس ديال القريعه، خويا الروبيو وخويا ايوب، سميت ايوب. فينيزيا. ايوب فينيزيا، هي خويا ايوب فينيزيا، الله يكبر بك. شوف واحد الامانة ديال غدا تكون عندك خويا ايوب، كون هاني. وخويا عبد الصمد راك تما، عاود غاسي هذيك وتسبى لي كان تا هو خالد الطلياني. كيفاش هذا؟ ما فهمت. عاد قال لي خالد الطلياني، هذا خالد الطلياني راه ولدي. خالد الطلياني هذا، خالد الطلياني هذاك راه ولدي، خويا وعزيز علي، وهذاك راه ما تهضرش على داك السيد، راه الله يعمرها دار. رضا محب عادل الميلودي، نموت عليك. رضا محب عادل الميلودي قال لك راه الخنزير الا ما عطاش واحد تيعجري normal. راه عطا 20 مليون، عطا 20، ماشي هو، هو مول jet set، مول jet set هو اللي عطا 20 مليون باش داو جوج فيه باش الليل. مع جوج الليل داتا. عاد خلاو يضرب كامل. وموسى انا دابز معاه وندمت علاش دازت مع داك السيد. انا بقيت عليه هي القرضيه الفاعلية التاركيه من هنايا من اللي وما فهمتش. انا في الاخر لقيت هذاك السيد هو اللي مزيان، هذا هو. في الاخر وليت كنقول، وليت انا عيطت له، انا عيطت لموس، قلت له خويا موس اسمح لي، انا مزوق، راه اللي كاين هو اللي كاين. والمصيبة هو ان موس لقيتو قلب والله عمرها دار، وبدا كيضحك وعجبو الحال. قال لي اخويا هادي راني عارفك انت حمق، راه هاني راني فاهم، عارفين معمرين لان هو ها كيفاش هاد الخصائص ديال خونا؟ ما يقدرش يديرها، ما عندي انا. هذا هو الواقع. انا موس ما خليت ما قلت عليه، قلت لك موس راه اللي قلت عليه راه ما خصوش يشوف فيا حتى الشوفه. هو اللي واقسم عارفه، هو اللي بالله عارفه. فاش عيطت عليه ما مسكين ما قال والو. قال خويا هادي راك عزيز وغالي، هذه الكلمة اللي قال لي. قلت لي خويا موس اسمح لي قدام العالم، هذا هو الواقع، انا اللي قلت وانا اللي ما فهمتش. انا عزيز عليا، هذا هو الواقع. وانا كما انا من المنبر كنقول خويا موس اسمح لي، راني قصحت معاك بزاف ديال الهضرة وعايرتك وعايرت لك العالم ديالك كامل، وما عمرك ما جاوبتيني بشي كلمه، رغم انه هادوك الناس اللي دايرين اللي كيحبوك هما اللي جاوبونا، ما انت ما قلتي لنا حتى شي حاجة. كيف هذا هو الواقع. مرة مرة كتهضر غير باش كيطلع لك الدم وصافي، ولكن هضرت مقبوله. ولكن اخويا موس راه انا قلت لك شنو كاين. اخويا موس راك عارف هذاك الخنزير راه جا قال لي، عرفت شنو قال لي عليك اخويا موس؟ راه مصيبة كحل. هادشي اللي كنقول لك اخويا موس راه بالدلائل، بالفيديو عندي شي مصاوب، اقسم بالله الا الهضرة في التليفون داكشي كلشي enregistré.